الصيف ها هو جا، ياك اخوتي؟ دخل الصيف ما شاء الله، الوقت كيجري. ايوا بالنسبة لهذوك اللي كيديهم النساء ديالهم للشواطئ ويعريوهم، وترجلوا شويه، راه الموت تقدر تجيك في اي لحظه. مالك الموت ما يعقلش عليك، يجي الاجل ديالك، يجي يجمع لك الدواسه ديالك، والله يعاون. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ واش عباد الله، الراجل قدو قداش، قد الخيل، قد الديناصور، ومراته كتعوم بالمايو حداه والسوتيامات، هذا تسميه راجل؟ هذا كلشي كيشوف له فيها، كلشي كيتمتع بها، اش من الرجولة صاحبي؟ واتقي ربك. واش انت ما فيكش حس الرجوله؟ واش عندك الكدر ديال الرجوله؟ اتقي الله صاحبي، اتقي الله. ونتجدوا لينا جيل فاسد صاحبي، حتى ان درجه ان الانسان اللي محترم مع العائلة ديالو ما كيقدرش يمشي للبحر غير بسبب هذه المشاهد الفاسده، هذه المشاهد الاباحيه. نعم، مشاهد اباحيه، يعني ما شنو فرق بينه وبين اباحيه؟ عريانه عريانه. فين هي الغيرة اللي وصى عليها الرسول صلى الله عليه وسلم؟ وراه الراجل اللي ما عندوش الغيرة لا خير فيه، ديوتي بكل ما تحمله الكلمة من معنى، ديوتي. الا ما غيرتيش على مراتك، على من تغير؟ علاش مجوج اصلا؟ علاش مجوج؟ وكتنتج لينا جيل فاسد صاحبي. والبنات ديالك الصغيورين كيتعلموا من الام ديالهم. واش عباد الله، الام وبناتها طالعين متبرجين، عريانين، فاسدين. انتيش من ام؟ انتيش من ام؟ ام فاقده الحياء والحشمه والحياء. واش هذه ام؟ هذه تسميها ام؟ عاهره هذه. من ام هذه؟ عاهره بكل ما تحمله الكلمة من معنى. اتق الله وجمعوا علينا العاهرات ديالكم من الشواطئ. الله ياخذ الحق. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم، كما فتنتونا حسبي الله ونعم الوكيل فيكم.